عليكم. دونك ان شاء الله غنديو دوزيام كيستيون في ليكزارسيس 9. اوكي بيان سور توقفنا في لا فيديو بريسيدونت في هاد بروميير كيستيون، دونك خدمناها. اوكي دونك دابا غنكملو في ليكزارسيس ديالنا ونخدمو دوزيام كيستيون. écrire en fonction qui prend en argument une chaîne de caractères, la renverse sur elle-même, par exemple Toto. Donc afficher les autant. Ok, là عطاني par exemple Toto غتافيشي لي autant، c'est-à-dire tout simplement لاحظوا معايا او هي الاولى من بعد تي من بعد او من بعد تفقين. il retourne l'adresse de cette chaîne. prototype هو هذا char étoile miroir char étoile s. donc miroir هي مرايه، donc tout simplement سماو هما miroir. نكوبيو هاد البروتوتيب واللي غنستعمل. اوكي دونك شمن تكون الامور يعني واضحه. bien sûr par exemple ici par exemple نعطيو شي مثال par exemple bonjour par exemple. ok donc هاد bonjour tout simplement لاحظوا معايا دونك شوفوا معايا غير bonjour عفاكم bonjour هادي. دونك انا ما غنافيشيش لي يعني هو غيعطيني باغ اكزومبل يزيد لي bonjour، انا خصني نافيشي لي باغ اكزومبل R U O G N O B. tout simplement هذا هو المطلوب منه. بيان سور انا بي ماجيسكول متفقين، هذا هو المطلوب منا في هاد لا كيستيون. بيان دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه شوفوا معايا كيفاش غنخدم. كيفاش غادي نخدم تو سامبلومون غنديكلاري عليه واحد الكونتور و او ميم طون غنستعمل واحد الفاريابل نسميو ان. دونك هاد الان شنو غندير في هاد ان تو سامبلومون غنعرف لا طاي ديال هاد اس. اوكي دونك يعني ان هو سوا تو سامبلومون نستعمل لا فونكسيون اس تي ار لين. تو سامبلومون ديجا عندي سترينغ يعني نقدر نستعمل لا فونكسيون اس تي ار لين يعني نعرف لا طاي ديال لا فونكسيون اس. اوكي بوين فيرغول. ابخي غنستعمل واحد البوكل فور. اوكي مي قبل ما نستعمل لا بوكل فور غنديكلاري واحد الشين اخرى غنسميها باغ اكزومبل بي. اوكي وغانينيسياليزيها ب اس. اوكي بوكو غنستعمل هاد البي. بوكو غنستعمل هاد البي تو سامبلومون غنخزن فيها لانفيرس ديال اس، ومن بعد غادي فاش غتكمل لا فونكسيون غنغوتورني بي باسكو هاد التيب ديال الغوتور شين دو كاركتر. اوكي يعني فاش كنقول شار ايطوال سيتادير هاد لا فونكسيون غتغوتورني ليا شين دو كاركتر. اوكي بيان علاش درت بحال هكا باسكو اس ما نقدرش نموديفي فيها. اوكي يعني اس ما نقدرش نلحق ليها تو سامبلومون. ابخي تو سامبلومون نستعمل دابا واحد البوكل فور. اوكي بي ايكال ا 0 اي بليس اي انفيريور ستريكتومون à la taille, c'est-à-dire inférieure à 1. Donc لاحظوا معايا مزيان، لاحظوا معايا شنو غادي ندير هنا. بيان سور بي ايطوال بي علاش انيسياليزي بزيرو باش اوتوماتيكمون غتاخد لو نومبر ديال لي كاركتير في اس وغتريزيرفاو في بي. متفقين يعني غيتريزيرفاو اوتوماتيكمون لو نومبر ديال لي كاركتير في بي. يعني تو سامبلومون بلا ما نستعمل مالوك سيز اوف، يعني سوا ندير هاد لا ميثود سوا تو سامبلومون ندير بحال هكا بي ريسوا مالوك وندير اوتر بارونتيز سيز اوف. اوكي وبيان سور التيب ديالنا هو شار. مي بيان سور هاد سيز اوف غنضربها في لو نومبر ديال الكاركتير اللي بغيت نسيزي ان كاركتير يعني ان فوا. اوكي بيان هنا تو سامبلومون غندير التيب ديالي اللي هو بيان سور شار ايطوال. اوكي دونك ندير اوتر بارونتيز شار ايطوال. بيان متفقين ولا لا؟ بحال يعني اللي درت هذاك الانيسياليزو في اس ولا درت هادي بحال متفقين. ابخي تو سامبلومون غندير بي اون تاني كروشي اي يعني تو سامبلومون دابا غناخد من الاخر ديال اس يعني بي الاول ديالها هو الاخر ديال اس يعني اس اون لي كروشي هنا غندير ان موان زا. بيان سور ديغنيير كاركتير هو ان موان زا وغنبدا نقص في اي. اوكي بيان سور تعرف عليه في لا بروميير كيستيون بحال هادشي. اوكي بيان صاي في الاخير لاحظوا معايا شنو غندير ما كملتش باقي لي واحد الحاجه اللي مهمه. بي دو كوا بي دو ان يعني دو ان reçoit tout simplement anti slash هنا نورمالمون خصني نريزيرفي ان بليس ا. اوكي ان بليس ا خصني نريزيرفي بوركوا باسكو تو سامبلومون خصني يتزاد لي واحد الكاركتير ديال انتي سلاش زيرو يعني خصني نريزيرفي هنا بليس ا ان بليس ا. وهنا غندير بيان سور بي دو ان reçoit tout simplement الكاركتير انتي سلاش زيرو. في الاخير غنقول لي ريتورن بي صاي. دونك يعني هادشي هو اللي بيان سور مطلوب منا في هاد الكيستيون.
Après, tout simplement, j'ai déclaré par exemple une chaîne. Donc, par exemple, char, étoile, c'est ma chaîne par exemple. Chaîne. Ok. Mais هنا البروبليم شنو غادي يوقع؟ البروبليم غادي يوقع ان فاش باغ اكزومبل غنطلب من اليوتيزاتور يسيتي لي الشين، ما نقدرش نخزنها في الشين. علاش؟ حيت ما عرفتش لو نومبر ديال الكاركتير اللي غيكون في الشين. اوكي، دونك دون سو كا غنعطي بيان سور الشين، غنعطي واحد تايم ماكس، يعني تو سامبلومون غنديكلاري شين كوم تابلو. اوكي، دو تيب شار. بيان، ابخي غنقول ليه بيان سور برينت اف، غنقول ليه دوني اون شين. اوكي، غنخزنها بيان سور في الشين. تو سامبلومون نستعمل لا فونكسيون get. بوكو نستعمل لا فونكسيون get؟ باسكو تو سامبلومون لا استعملت بيان سور سكان اف، ان فوا غندير ليسباس، يعني ليوتيزاتور ان فوا غيدير لي ليسباس، دونك بيان سور ما ياخذش هذوك لي كاركتير لي ابخي ليسباس. اوكي، دونك دوني اون شين، شين. ابخي تو سامبلومون غنستعمل هاد لا فونكسيون، يعني تو سامبلومون غندير لك شين reçoit لا فونكسيون ديالي اللي هي ميغوار، ميغوار، وهنا بيان سور اونتر بارونتيز اس اولا الشين ديالي بوان فيرغيل. ابخي تو سامبلومون غندير لافيشاج ديال لا شين ديالي، يعني لانفيرس ديالي. دونك برينت اف، غنقول بيان سور l'inverse de la chaîne. Par exemple, on dirait entre guillemets, par exemple, on dit comme ça, pourcentage S et pourcentage S. Le problème c'est non pas. Le problème tout simplement, on a bien sûr هاد الشين ما بقاش فيها لي فالور اللي كانوا. اوكي، بيان، دونك غنجرب واحد الحاجه ما خدمتش، عاد نقول لكم شنو غندير. اوكي، دونك انا بيان سور شين، نضرب واحد الحاجه. دونك ما قبلاش مني، تو سامبلومون ما نقدرش نموديفي في هاد الشين. اوكي، ما نقدرش، يعني في هاد الحاله غنجي هنا ديريكتومون هادي وغنديرها هنايا. اوكي، غنديرها في لافيشاج ديالي ديريكتومون. اوكي، بيان، دونك نديرو لافيشاج ديالنا. باغ اكزومبل بونجور تو الموند. دونك لاحظوا معايا غتافيسا بيان سور لانفيرس دو بونجور تو الموند اي او دي ان او ام او ال اكسيتيرا. متفقين؟ دونك كنتمنى تكون الفكره وصلت. بيان سور هنا هذيك لا ميثود اللي درت في الاول باغ اكزومبل ميغوار غوسوا ميغوار شين، باسكو ما نقدرش نستعمل، باسكو هادي ديكلاريتها كوم طابلو. اوكي، يعني ما نقدرش نستعمل هذيك لا ميثود، يعني في هذه الحاله ديريكتومون غنستعمل هاد لا فونكسيون في لافيشاج. متفقين؟ بيان، دونك صاي، دونك كنتمنى تكون الفكره واضحه. سينو نشوف واحد لا ميثود رابيدمون غنديرو، يقدر يخدم يقدر ما يخدمش. اوكي، مي غنحاول نديرو رابيدمون. لاحظوا معايا، غندير نفس هادشي. اوكي، وغندير هاد المره العكس، غندير هنا اس وسوا بي دو اي ديريكتومون بي دو اي. اوكي، بيان، وبيان سور هنا غندير اس دو ان وسوا انتي سلاش زيرو وتورن اس. غنشوفو واش غيخدم لي. باغ اكزومبل ا زد او ار، دونك اي ار او زد ا. وي تري بيان، دونك خدم لي. يعني في هذه الحاله بوسيبل انني ندير هاد لا ميثود هادي، يعني ميغوار نفس البروبليم غيبقى، يعني فاش نبغي نافيشي باغ اكزومبل هادي ما غدارش لي. اوكي، دونك مي نتاكد، غير نتاكد وصافي. نتاكدوا حنا ما غنخسروا والو. واش غادي يقبلها مني البروغرام ولا لا؟ دونك ما يقبلهاش، دونك صاي، حيت هذاك ديكلاجي كوم طابل. اوكي، دونك ما غيقبلش. مي بيان سور راه نفس الشيء، غير درت لكم هنا ريتورن اس باسكو في لا كيستيون ديالنا قال لك اي روتور لادريس دو سيت شين، يعني غنروتورني ليه ميم ادريس، يعني غنروتورني ليه هاد لادريس ديال اس. يعني هاد البي هذا استعملته غير باش ندير نخزن فيه لانفيرس ديال اس، وابخي غنعاود ندير اس غتوصل بيان سور هذيك لانفيرس ديالها. اوكي، بيان، دونك نتمنى تكون بيان سور الفكره واضحه. باغ اكزومبل نقدر ندير هاد لوتي فويد، بوركوا با كوم سا ديريكتومون فويد. اوكي، يعني سيتادير نديرها كوم بروسيدور. اوكي، وهنا بيان سور هاد لافيشاج غنديرو هنا ايسي، يعني غنرومبلاسي هادي بار هادي
ونقول لي لانفيرس اي ديريكتومون لانفيرس اي، وهنا ندير بيان سور اس ديريكتومون اس. متفقين؟ دونك نديرو ليكزيكسيون سيتادير نستعمل لا فونكسيون ميغوار انا على لاشين ديالي. دونك نتاكدوا واش غيخدم لي البروسيدور ولا لا. دونك خدم لي ا زد او ار تي y اي بيان سور y تي ار او زد. بيان دونك خدم لي، يعني نقدر نديرها كوم، ولكن خصنا نمشيو على البروتوتيب اللي عطانا في لا كيستيون. انا غير بغيت نوريكم يعني كيفاش تو سامبلومون نقدر نحولها بروسيدور. فاش كنحولها بروسيدور يعني ما كنديرش ريتورن ريزولتا، يعني كندير ديريكتومون ديك الخدمه اللي بغيت ندير. متفقين؟ يعني هنا في هذه الحاله غتافيشي لي ديريكتومون لانفيرس. كنتمنى تكون الفكره واضحه. اي بون كوراج.